يسعد أوقاتكم، مساء الخير، كيفكم؟ شو أخباركم اليوم؟ إن شاء الله منيح. أنا جاية مشوبة كتير اليوم، عنا الطقس كتير شوب ببيروت. جيت من الشغل وقلت بدي أعمل أكلة سريعة، ويعني بدي أعمل غدا سريع، فلقيت عندي باذنجانة وحبة بطاطا وكم حبة بندورة، وحطيت هلا بصلة، وهدول الخضرة اللي بدي أحطها، وأكيد لحمة. هيدي أكلة كتير طيبة وسريعة. هون فلفلة رز بهيدي الطنجرة صغيرة. وهلا بدي أعمل هيدي الوصفة اللي هي، أول شي بدي أقطع البصل. كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله جميع بخير. يعني هيدي الطبخة اللي أنا عم بعملها سريعة وسهلة وما بتاكل معكم وقت أبداً أبداً. أنا من الناس ليكن ما بحب كتير أقطع بصل، بس مضطرة أقطع بصل. هلا حقطع بصلة تكون هيك حبتها كبيرة شوي، لأنه أنا حأعملها يخنة ما بيأكل. حطيت سمنة من السمنة الطيبة، وحطيت شو اسمه شقفة زبدة. حكمل البصلة. أول شي بنحط البصل، بقليهم شوي. بنرجع لطبختنا. حطيت أنا مكعبات لحمة هون، بحط عليهم البهارات يلي هن 7 بهارات وقرفة. كتير طيبة هالأكلة، سريعة، يعني بدي أقلكم ما بتاكل 10 دقايق. هون أنا من بعد ما قليت اللحمة حنزل الباذنجان المقطع، البطاطا المقطعة كمان، وقليهم شوي، ما بياخدوا وقت. قليهم مثل لياخدوا هيك يتشمعوا نتفة، ياخدوا لطعة. إن شاء الله عم يعجبوكم هالفيديوهات. والله أنا بنصحكم، أنا عم فوت كتير على ال social media، عم بلاقي في كتير الناس صايرة، أنا ما بعرف شو عم بيصير للعالم، هي طق شرش الحياة من عيون العالم، صايرين عم يعملوا أي شيء تيجيبوا مصاري. يعني انتهاك للكرامات، للحرمات، للشرف، شيء بخوف. يعني إنه شو هال social media كرمال المصاري عم تعرض حالها الوحدة، عم يعملوا حركات، تصرفات، خاصة هيدا التيك توك شيء بخوف يعني بصراحة. وين صارت العالم ما بعرف. أنا سافرت وشفت كتير بلاد، بس ما شفت هالقد في فليت برا أكتر ما موجود بالعالم العربي، ما تواخذوني بهالكلمة. فوين نحن كمسلمين مفروض نحن نحافظ على التعاليم الدينية، على الأخلاق الإسلامية، على أخلاقنا العالية، على الاحترام المتبادل. الأزواج صايرين عم بيخانقوا بعضهم، صايرين مش عم تفرق معهم، عم بيصير في طلاق كتير، كلهم نسوان فلتانة على ال social media، رجال فلتانة. شو هيدا؟ شو هيدا؟ من زمان ما كان في هيك. فالله هيك يرد العقل لعقول هالناس كلها ويرجعوا للحق والحقيقة. صدقوني يعني شو بدي أخبركم، يعني عن جد بس حبيت أحكي هالموضوع معكم. الحمد لله على كل شيء. نرجع لطبختنا. أنا هون قليتهم، ححط بندورة المقطعة كمان. وحط لهم ملح، رش ملح على البندورة لحتى نديها تطلع ميتها. أكلة طيبة سهلة وسريعة. هلا أنا حغطيهم لحتى شوي يدبلوا. من بعد ما يدبلوا بحط لهم الصوص. بهيدا الوقت أنا كنت جليت الجلي وخلصت، كانوا تقلوا، نزلت المي الخضرة كلها اللي بقلبها. شوفوا ريحتها عم بتشهي عن جد. أكلة سريعة، إذا شاب جاي مستعجل بده ياكل بالبيت أعزب دغري في يعملها، أو ست بيت عندها عيلة بدها تعمل أكلة سريعة وسهلة. هاي بنحط لها كباية مي بس وبنتركها تغلي لتختر. وهيدا الرز هون كمان بسم الله ما شاء الله فلفل، شوفوا بيشهي بيشهي بيشهي. هيدي طبختنا اليوم خلصت، سهلة سريعة طيبة. بتركها لحتى نليها تستوي وتعقد مرقتها، بدها شي تقريبا 20 دقيقة. وهي طبختي صارت جاهزة، طبختنا صارت جاهزة، وإن شاء الله تكون عجبتكم هالفيديو. شوف جاي اليوم تعبانة، ما تعتبوا علي، ما تدققوا علي كتير، عم بلخبط بالحكي لأنه فعلا اليوم شوب وتعب. أنا بس يكون في شوب يعني خلص ما بحب طقس الشوب، وما بحب الصيف مثل ما قلت لكم، بحب الشتي كتير. الشتي هيك برود حلو، الحمد لله على الصيف والحمد لله على الشتاء، كتر خير الله. وهي طبختي فرجيكم النتيجة النهائية بعد شوي. وهي أكلتنا مثل ما انكم شايفين عم تغلي، حيصير لها كان شي 20 دقيقة، بس ناطرتها كمان لتعقد مرقتها أكتر. أنا بحبها هيك. إن شاء الله تكون عجبتكم هيدي الطبخة وعجبكم هيدا الفيديو. إن شاء الله دمتم سالمين، وبتمنى تشجعوني ب like و share و subscribe، وإن شاء الله دمتم بخير على طول أنا وياكم، وبنرجع إن شاء الله لفيديوهات جديدة بإذن الله. Bye.